بصراحة تعرفون يعني وضع صعب، وفرصة كانت خوش فرصة لنا باللعبات اللي راحت، بس هاي كرة القدم وهاي الحياة، هذني راحن، بعد لازم نركز على المستقبل وعلى هسه الجايات، وإن شاء الله كنا جاهزين ونقدم مباراة جيدة. قادرين على التأهل لكأس العالم أنت كعلي الحمادي؟ طبعا، بعد ليش نلعب؟ عندنا ثقة بنفسنا وبالمجموعة وبالمدرب، فجاهزين احنا ان شاء الله. على طار المدرب، شلون تشوف تعامله مع اللاعبين، تعاملكم انتم؟ كلش زين، كلش جيد. عنده يعني احنا نقول بالانجليزي positive energy، طموحه زينة يعني بهيجي ظروف شوية صعبة، عندنا شوية pressure، عندنا شوية ضغط، هو دائما يعني يضحك ويسولف وهاي وكلش عادي يعني، فالحمد لله خوش مدرب، خوش رجال. طبعا. زين، رسالتك للجمهور العراقي المتواجد هنا بالامارات واللي راح يجي على مودكم. الجمهور بصراحة يعني يجوز الجمهور شوية تعبوا من الحكي، احنا دائما بذني ال interviews تقول نفس الاشياء، بس يعني مثل ما قلت قبل، هاي كرة القدم، هاي الحياة، لازم نركز هسه بالمستقبل، نركز بذني اللعبتين، ما نفكر يعني too far ahead بالتجي، وان شاء الله نقدم مباراة جيدة ونحقق النتيجة ونوصل لل World Cup. واحنا يعني كلش we appreciate ال support من الجمهور، ونحاول نقاتل ونجيب النقاط.